يا لولو، أنا بعيط علشان مش بعرف أطير، وده حلم حياتي، ونفسي أشوف الحديقة من فوق وأقرب من السحاب. أنا لازم أروح لأصحابي علشان نشوف حل للمشكلة دي. يا أصحابي يا أصحابي، عاوز أقول لكم على حاجة. النملة لولو نفسها تطير، تعالوا يلا عشان نساعدها. يلا يا لولو، أنا قررت أساعدك وحقق لك حلمك.